كما كل عام نفس ال rendez-vous في كل fin d'année، نمشيو ل Jeff de Bruges. اللي تحب تفرح بال client ات نتاعها ولا حتى العباد ال passagers يجيونا ال point de vente، يا في المنزه 5 يا في كارفور، وهو زهر، وان شاء الله اللي باش يجيونا الكل كلهم باش يربحوا خاطر من هنا لاخر العام. Voilà، انت اليوم donc في Jeff de Bruges المنزه. انا قدام الباب. ايا وائل، كل غزيل باش تدخل داخل، وانا نقول تشوف لنا مراة. مراة. تكون معاها بنيه صغيره. اكيد. مراة معاها بنيه صغيره. اي. باهي. مراة معاها بنيه صغيره. مراة معاها بنيه. خاطر ديما كي تبدا المراة خارجه معاها بنيه صغيرة تبدا تحب تقول لها شري لي شوكولاته، وهي تبدا تقول لها باهي شري لي، donc خربوها مع الحاجات. عندنا خبره. باهي، مراة معاها وليد صغير، ليه؟ خاطر ما فماش مراة معاها ولد بنيه، فما مراة معاها وليد صغير. ما يسالش، على المهم معاها صغير. نمشيو لها؟ اي، امشي لها. باهي، صباح الخير مدام، شنو احوالك؟ احنا راديو IFM، وانت مادامك في ال point de vente Jeff de Bruges، donc تحبش تربح cadeau؟ هكا سؤال. ماذا بيك؟ سؤال صعيب ياسر هذا. غنية ونحب الهدية. انا تو باش نعدي لك كوثر الباردي وباش تعدى في ال direct على IFM، وهي باش تقول لك علاش لازمك تربح وشنو تعمل باش تربح. هاي معك مدام. عسلامة. الو، عسلامة. صباح النور. صباح الفل، عايشك. شو اسمك مدام؟ أميرة. أميرة، يا أميرة يا بنت الأمراء. أميرة. عايشك. أنت بطبيعتك جبت ولدك باش تشري شوكولاتة؟ أنا بطبيعتي جبت ولدي باش يشري شوكولاتة، exactement. هيا باهي، إن شاء الله كل عام وأنت حية بخير الساعة. يعيشك ديما، كل عام وأنتم حيين بخير، ربي يفضلك. وأنت من المغرومين بالشوكولا؟ أنا j'adore ال chocolat. هذاك علاش. يقول لي ما فماش امرأة ما تحبش الشوكولاتة. ما فماش. ما فماش. خاطر تاكل الشوكولاتة وبعد تقعد تعاني فيها. لا لا، ما يسالش، كي تكون كعيبه هكا Jeff de Bruges بنينه كيما نعرف انا، ما يسالش. ها؟ ما يسالش، c'est vrai. يا لالا، باش نقول لك اللي انت ربحت panier Makao taille 1، مبروك عليك. ميرسي، عايشك. ميرسي. ال panier هذايا هو en bambou tressé، وتنجم تستعملو في الديكور نتاع الدار، تنجم تحطه فوق الطاوله، تنجم تحطه فوق البيرو، تنجم حتى في الكوجينه، تنجم تعمل مثلا ال panier هذايا تحط فيه حاجات هكا خاصه، مزيان على الاخر على الاخر. و bien sûr Jeff de Bruges لازم تكون الشوكولا فيه هايلة وممتازه. مبروك عليك يا اميره. مبروك، ان شاء الله نهارك زين.